ايه يعني انا في الكتاب بتاعي مقدم اكتر من 10 نماذج ناس فعلا انا قابلتها. كتابك اسمه ايه بس؟ اشتغل وانت في البيت. كتاب اسمه نفس عنوان الجروب. نفس عنوان الجروب. والله يخفوا الزحمه، والله يا محمد يخفوا. انت فاكرني ان لما بنقول في المقدمه انها حاجه كويسه ومريحه ويقعدوا يشتغلوا في البيت انا بقول حاجه سلبيه؟ بالعكس. وايه يعني ما يشتغلوا في البيت؟ هو ممكن عشان الناس حتى اللي بتضطر انها تنزل تروح شغلها تحول بيتك لموقع انتاج. يعني ممكن تستغل اي منطقه فراغ، ممكن صح. تستغل منطقه فراغ اللي انت مثلا يعني شفت نموذج من اللي انا كنت مقدمهم، نموذج مثلا بيصنع بلوفرات. البلوفرات دي بيصنعها ونشر الفكره دي في قريه كامله في 100 على بعد 100 كيلو من القاهره. القريه كلها دلوقتي بقت بتنتج بلوفرات وبيسوقوها من على النت. فده حاجه الله. اوكي، المهارات بقى اللي قلت لي حسب بقى حاجه، يعني حسب ايه انت هتنتج ايه. يعني لا السوق محتاج ايه؟ المهارات اللي محتاجها السوق او المهارات اللي انتوا بتدوروا عليها في الشباب؟ هو السوق محتاج كل حاجه، يعني احنا الحمد كل لله حاجه بقى. بص اقول لك حاجه، انا كنت كتبت النقطه دي في الكتاب، احنا بنستورد كل حاجه. صحيح. والله العظيم يعني احنا انت لو فكرت تنتج اي حاجه هتنتجها. احنا الحمد لله مفيش من اول القلم لحد المسطره مفيش ابره للصاروخ زي ما بيقولوا. يعني مفيش اي حاجه. فانت يعني في ناس مثلا بتنتج، يعني في واحد برضو من التجارب اللي انا كتبتها، واحد بيصحح لغه. دوت كان مدرس عربي، كان مرتبه على قده، مش بيدي دروس لانه لسه جديد. ابتدى يصحح لغه من عن طريق النت. هو قاعد في المنصوره ودلوقتي بيصحح لغه لمجله شبابيه مشهوره، وبياخد منها مثلا مرتب بيوازي اعلى من مرتبه في التدريس مثلا بتاع 5-6 مرات. ما شاء الله. وهو قاعد على النت. هو في ناس كتير كده ممكن يبقى عندها مهارات وهي مش حاسه بيها او مش عارفه تستغلها ازاي، مش عارفه تسوقها ازاي. هو احنا عندنا في مصر الفتره اللي فاتت طلعت اللي انت بناخد مهارات من غير ما نعرف نسوقها وخلاص. يعني انا كان ليا تجربه مع مدير شركه صينيه في المربع الصيني. ده انسان انا قابلته استفدت منه جدا لانه غير طريقه تفكيري. وده برضو انت متاثر بالصين شويه. الصين عامله عمايلها معاك. بس اصل الصينيين دؤوبين جدا وشغيله يعني دماغهم. انا الراجل ده هو يعني الصينيين قادمون على فكره اللي خلاني اغير تفكيري. اول حاجه الراجل دوت مش متعلم انجليزي. يعني انا بقول له اتكلم معاك انجليزي، قال لي ليه؟ انا بتكلم عربي. فهو اساسا من هو بيقول لك وانا صغير انا عارف ان انا جاي مصر ما اكبر، وعارف ان انا همسك شركه ما اكبر، فمتعلم عربي. هو مسلم فعشان كده اختار اللي هو يجي مصر. مش بيقول لك اي حاجه انا مش محتاجها ما بتعلمهاش. وده عبقري. هضيع وقت في حاجه انا مش محتاجها. يعني مثلا هو مش محتاج مثلا يعني تصليح الكمبيوتر مثلا، مش ما تعلمهوش. هو شغلته هيجي يمسك مدير شركه، فطول عمره مركز ان هو في خبرات اداريه. سبحان الله، عنده هدف ورايح له كده وبيعمل له كل حاجه عشان يوصل. الهدف ده من امتى؟ من هو صغير. يعني هو صغير عارف هو هيجي يمسك ايه. ناقصنا ايه علشان يبقى عندنا الفكر ده يا محمد؟ دلوقتي مثلا انا اي واحد صاحبي، يعني مثلا انا قاعد مش لاقي شغل، خد كورس، خد لغه انجليزي. خدت لغه انجليزي، طب خد فرنساوي، طب خد. المهم اللي انت تاخده خلاص. يعني مش مهم انا خدت لغه ازاي استفاد منها، ازاي اكسب من المهاره اللي عندي ديت، ازاي اسوق مهارتي. طب هرجع تاني للسؤال، هل محتاج الشغل عن طريق النت شخصيه معينه، تركيبه معينه، دماغ معينه، مهاره معينه؟ السوق على النت هيبقى زي السوق العادي بالظبط. كل واحد ومهارته، انت حسب مهاراتك. بس انا قصدي في حاجه، يعني مثلا اللي بيشتغل مثلا في تصميم مواقع غير بيشتغل في تصحيح اللغوي مثلا من النت، غير مثلا اللي بيشتغل ممكن تعمل في ناس عامله مشاريع من على النت. عيش غراب مثلا، بينتجوا عيش غراب مثلا في 2-3 من البيت عندهم او في البلكونه، وبيبيعوها وبيسوقوها عن طريق النت. حلوه دي. هل في الجروب بتاعك